السلام عليكم ورحمة الله. اليوم إن شاء الله بدي أستأنف بالحديث عن المزيد من ال exercises on the polynomial rings. ابتداء بدي أعطي هذا المثال example. Let I be an ideal in a ring R, then Ix is an ideal of Rx, where شو يعني Ix؟ where Ix اللي هو كل ال polynomials a n x to the n plus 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 a1x plus a0، حيث ai أنا جايبه من i for all i، يعني ال coefficients جايبهم من ال ideal. إذا هاي طريقة لتوليد ال ideals في ال polynomial ring، إن أجيب ideal من R وآخذ كل ال polynomials اللي بتولدوا منه. خلينا نشوف البرهان proof. طبعا clear I محتوى في IX، هذا لا يساوي phi. طيب ideal بدي أثبت إنه closed under subtraction، وإذا جبت polynomial من برا وضربته فيه بيعطيني. فإذا خليني آخذ f بتساوي a n x to the n plus plus a 1 x plus a 0، و g بتساوي b n x to the n plus b 1 x زائد b 0 if g belongs to I. تعال نشوف f minus g، هذا راح يساوي a n minus b n x to the n plus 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 a1 minus b1x plus a0 minus b0، وهذا belongs to ix since ai minus b bi، لا sorry، نفس ال coefficient، ai minus bi belongs to i for all i. أنا عندي ال f موجودة في i، معناته كل ال coefficients ال a's هدول من i وال b's كلهم من i. الآن لما طرحتهم أعطاني بهذا الشكل. طبعا ممكن واحد يسأل طب بلكي ال g مش نفس الدرجة زي ال f. okay، حتى لو ما كانت مش نفس الدرجة بشوف مين الصغير فيهم، بكمل coefficient zeros وبطرح وبيطلع معي النتيجة نفسها. تعال ناخذ هلا h بتساوي cm x to the m plus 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 c1x plus c0 بينتمي ل rx. هلا ال c's هدول مش بالضرورة ينتموا لل I، ممكن من أي مكان. طيب تعالوا خلينا نشوف هلا f في h، هذا بيساوي d n زائد m x to the n plus m زائد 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 بشكل عام d i x to the i زائد إلى d، لا لا ليش حاطه فوق؟ لا عفوا مش فوق، تحت ال coefficient، d n زائد m، وهون d i زائد d 1 x زائد d naught، حيث ايش هي ال d i؟ تتذكروا هاي حكينا اللي هي بتساوي بتساوي ايش؟ انا ضارب f في h، فاذا هاي a0 c i زائد a1 c i minus 1 زائد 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 لغاية a i c 0. لاحظوا هذا belongs to I since a j c i minus j هذا belongs to I، كونه ال a j في I فحاصل الضرب هيك. إذا f h belongs to ix لأنه كل ال coefficients موجودة فيها، and HF also belongs to IX. لو عكسنا بده تصير ال C على الشمال وال A على اليمين، إذا بيعطيني هذا الشكل. Thus IX is an ideal of Rx. إذا هاي طريقة لإيجاد ال ideals في ال polynomial ring. سؤال ثاني، خليني أشوف سؤال 26 صفحة 285. بيحكي لي prove that Z X is not principal ideal ring i.e. not all ideals of ZX are generated by one element. هذا مثال مشهور جدا، classical example proof. تعال نأخذ I to be the ideal generated by 2 and x. إيش يعني؟ يعني هذا اللي هو 2fx زائد x gx، حيث fx و gx are in zx، كل مضاعفات الاثنين، كل مضاعفات ال x، وبجمعهم مع بعض. وعلى فكرة هاي هيك بس أرتبهم راح يكون اللي هم كل كثيرات الحدود على الصورة هاي 2a naught plus a1x plus a2x squared plus an x to the n، حيث a i n z، يعني هي كل كثيرات الحدود بحيث يكون الإحداثي الأول زوجي. Now this ideal is generated by two elements من اثنين وال x. أنا بدي أورجيكم إنه هذا لا يمكن أن يتولد من عنصر واحد. Assume إنه I equals dx، إنه متولد من عنصر واحد، وهذا اللي هو نفسه 2 و x. إذا 2 belongs to I اللي هي بتساوي dx، معناته 2 بتساوي dx في fx، هي مضاعف لإله. خلصت صفحتي، sorry أنا شوي عندي فتح الصفحات شوي مسوي لي مشاكل. اطلع ليش هيك مغلب؟ يعني يفترض انه sorry انا هون هاي هيك pull to add page، هاي pull. هاي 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 ليش ما بده يوسع؟ عادة بيمشي معي. هاي كمان واحدة، هاي كمان، هاي كمان، عشان ما يغلبناش. sorry على إضاعة الوقت. الآن كتبت هاي، فإذا zero، sorry وين إحنا؟ zero equals degree 2 بتساوي degree d زائد degree f. تتذكروا z is integral domain، معناته حاصل الضرب لل polynomials ال degree له راح يكون degree الأول زائد degree الثاني. فإذا هذا بيعطيني إنه degree d equals 0، i.e. d belongs to z minus 0. تمام؟ لأنه هذا ما في، إحنا ال degree لل polynomial راح يكون يا إما صفر يا إما موجب يا إما سالب infinity إذا كان zero، بس هذا zero معناته هذا ما في عندي إلا يكونوا الاثنين أصفر. إذا ال d عدد أو عنصر من عناصر ال عناصر مين؟ عناصر Z. إذا عندي I اللي هو بيساوي 2x بيساوي، خليني أسميها يعني خلينا ناخذ إنه dx تساوي c بينتمي إلى z بيساوي c. تمام؟ Now also x belongs to I اللي هي بتساوي c، معناته x بتساوي c، خلينا أقول gx، هي مضاعف من مضاعفاته. تمام؟ إذا إيش راح يكون؟ اللي على الشمال الدرجة له واحد، إذا اللي على اليمين الدرجة له واحد، فإذا هذا راح يكون cx بهذا الشكل، درجته واحد ما في، فإذا هيك راح يكون شكله، وهذا بيؤدي this implies that c equals 1. طيب إذا I اللي هو بيساوي 2x اللي هو بيساوي c واحد، لكن اللي بتولد من الواحد هو كامل ال ring zx. تمام؟ إذا هذا كامل ال ring. طيب واحد بينتمي ل I اللي هو بيساوي 2x لأنه الواحد موجود في zx، إذا الواحد بتساوي 2a not، لازم يكون هذا زوجي، زائد a1x زائد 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 an x to the n، هذا موجود في I، وهذا ال I احنا شفناه من الأول. الدرجة على الشمال 0، الدرجة على اليمين 0، معناته واحد بتساوي 2a0، وطبعا ال a0 أنا جايبه من z، لاحظوا هذا contradiction. Hence what I is اللي هو I، معلش ذكركم فيه مرة ثانية، I اللي هو بيساوي ال ideal generated by 2 and x is not principal. It is not a principal ideal، لا يتولد من عنصر واحد، يتولد من عنصرين وهكذا. سؤال 27 سؤال very very simple question، لكن يعني هذا هيك بهمنا في المستقبل. سؤال 27 285 بيحكي لي find a polynomial with integer coefficients نكبرها شوي، معاملات أعداد صحيحة that has one half and minus 1/3 as zeros. هذولا جذور لا إله. Solution very easy solution. أنا بدي one half، تعال ناخذ fx belongs to zx لأنه هو حكى لي ال coefficients بده إياهم integers. 0 is root for fx، معناته أنا باخذ x minus 1 half divides fx. تمام، معناته عندي إيش؟ عندي x minus 1 half، أنا ممكن أكتبها 0 أضربه باثنين بصير عندي 2x minus 1 equals 0، معناته 2x minus 1 divides f عشان أخلي coefficient عفوا ال coefficients integer، وعندي minus 1/3 is a root for fx، معناته x minus minus 1/3 divides fx، اضربه بثلاثة، 3x زائد 1 divides fx. إذا أنا ممكن آخذ fx اللي هي 3x زائد 1 في هذيك مين كانت 2x minus 1. لاحظوا هاي with integer coefficients، سالب ثلث بصفرها والنص بصفرها. خلينا بس نضربهم. هي هاي 6x squared، هي 3 سالب 3 و2 سالب x ناقص 1، هي هاي belongs to zx integer coefficients، ومع ذلك ال roots لها. طبعا لاحظوا انا كنت بطلع على ال rational وبعدين برجع لل integers. السبب انه كان قصة ال root الا اذا كان x minus a divides f، اذا كنا بنتعامل مع field فانا كنت اروح لل Q x، وبعدين لما اضرب هنا، هي ضربت هنا ب3 عشان احوله ل integer، وهنا ضربت بنص، عفوا ب2 حتى احوله ل integer. سؤال 31 برضو من الأسئلة، يعني حلو هيك نتفرج على أشياء زي هاي. سؤال 31 صفحة 285، بيحكي لي let f be a field و let I بيساوي كل ال polynomials a n x to the n plus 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 a1x plus a0، حيث ai أنا جايبه من ال f هذا، ومجموعهم a0 plus a1 plus plus an بيساوي 0. Show that I is an ideal of مين؟ مش f ولكن أنا مسميه f of f x. بدي أثبت إنه كل كثيرات الحدود بحيث إنه مجموع ال coefficients بيساوي zero، هاي بتشكل لي ideal من f x. Proof. ايش بدي تعرفوا؟ انا راح اسويها بطريقة very brilliant. تعال ناخذ phi من f x الى f، حيث phi f x بتساوي f1، صورة كل polynomial بتساوي صورته عند الواحد. أنا ورجيتكم واحدة سابقا لل zero، تمام؟ ف phi is ring homo، لأنه phi f زائد g بتساوي f الواحد زائد g الواحد اللي هي phi f زائد phi g. Phi f في g بتساوي f واحد في g واحد اللي هي phi الواحد في g الواحد، فإذا it is ring homo. تمام؟ وطبعا هذا الصحيح onto. لو أخذنا A belongs to F، تعال ناخذ fx to be إيش ناخذها؟ خذوها هيك، هي 2ax أو yes 2ax minus a، هاي polynomial في fx، phi f اللي هي f1 بتساوي 2a minus a بتساوي a. إذا phi is onto. تعال نشوف kernel phi شو بيساوي. الصحيح kernel phi equals i. ليش؟ لاحظوا f fx belongs to kernel phi، معناته راح يكون 0 بتساوي phi f اللي هي f1. معلش خلينا ناخذ f بتساوي a n x to the n زائد زائد a1x زائد a0، لكن شو هي f1؟ اللي هي a n plus a1 plus a n minus 1 plus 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 a1 plus a0، معناته المجموع بيساوي 0، معناته fx belongs to i. بده كمان صفحة، إن شاء الله تطلع معي على طول. ممتاز، هي طلعت. أسهل المرة الماضية. إذا kernel F contained in I if gx belongs to I حسب تعريف ال G هذه. إذا كان عندي gx تساوي bm x to the m plus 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 b1x plus b0، معناته bm زائد b1 زائد b0 equal 0. Now phi g اللي هي g to the 1 تساوي bm زائد b1 زائد b0 equal 0، معناته gx belongs to kernel phi، ومنها I محتوى في kernel phi. Hence I بتساوي kernel phi is an ideal، لأنه ال kernel احنا برهنا سابقا انه ideal. فإذا لاحظوا أنا ما أثبت انه closed under addition and multiplication، لا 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 لا، أنا برهنت انه هو kernel ل some homomorphism، وبالتالي أثبت انه ideal. فيعني هي كما ذكرت طريقة أخرى لبرهان الأشياء. بدي ما خلص ما بدي أكتب كمان عشان ما أسويش صفحة جديدة. Exercise سهل، بدي إياكم أنتم تحلوه. Solve exercise 32 on page كم 285. حلوا لي هذا ك exercise، بنشوفكم إن شاء الله على خير. نستودعكم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.